عبده بتجادل. ابوس ايدك خلاص. ازيك يا دوبيس؟ بيبي عامل ايه؟ ايه اخبارك؟ ايه الاخبار؟ استنى انزل لك. ايه الاخبار؟ كله تمام. والدنيا عندنا ايه الاخبار؟ كله موجود من الطوبه للمسله. في مخلل؟ في مخلل. طيب حلو قوي حلو. اوزن لي 2 كيلو اتون كلاماتا ماشي. وهات لي برطمان امون معصفر. ماشي. تمام. وبالنسبه للطيور عندنا طيور ولا ايه؟ كله موجود. طيب حلو. هات لنا فرخه. ماشي. وهات لنا بطه. ماشي. وهات لنا وزه. ماشي. وهات لنا الحاجات دي يلا. انت عايزهم ليه؟ مفيش، كنت هجرب عليهم كده تحنيطه جديده. لا ما ينفعوش دول الحشو. اقول لك على حاجه؟ خد ده. ده؟ اه. لا يا عم ده هتلاقيه غالي، ده هتلاقيه اغلى من الخروف اللي وراه يا عم. قال مين انت مش فاهم حاجه يا عم، ده عرفني من الصبح يا عم. بقول لك ايه؟ هب ده وخده. مش معاه بيض والله. هب بوسه وخده. حبيبي. صباح الجمال. صباح الفل. يلا بينا. هو انت كده اشتريتني خلاص؟ اه. ببوسه؟ ايوه. طب ما تاخد بوسه وتسيبني. الله ده انت عسل بقى، تصدق عندك حق. وريني البتاعه دي كده. اتفضل. يلا ده انت بص عايز الحاجه من فوق. هات البرطمانات يلا اجري يلا. انجز. اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية بتبدأ من 149 جنيه و99 قرش.